شنو تعليقك انت على هذا الخلاف ما بين الجزائر والمغرب؟ ولا شوفي انا ديال مشكل الصحراء مثلا، الجزائر كيقولوا الصحراء مغربية والمغاربة كيقولوا الجزائر كيقولوا الصحراء جزائرية والمغاربة كيقولوا الصحراء مغربيه. والله غادي نجاوبك والله زعما باختصار، زعما انا والله لو كان جيت نعرف في هذا ال domaine لو كان رشحت روحي الانتخابات ولا نكون باش ندير député ولا ندير ministre ولا، mais vraiment امنيني ما نفهم والو في هذا، ماشي الميدان تاعي. انا اللي على بالي بها الحدود دارها بنادم. الوطن ماشي مذكور في القران بزاف ولا مذكور في الوطن وطنية جاية هكا في بناد. les petits problèmes اللي عندي ماشي وما نعرف لهم. شوف، انا نعرف نغني نكتب، mais ما نعرفش هذا. واش كتعترف بالبوليساريو؟ ما ندخلش روحي في هذه parce que انا عندي influence وعندي ناس تسمعني وعندي ينجموا الناس يقولوا هذا بلال راه يخربق، وانا خدمتي نغني. انا ما impossible غادي ندخل روحي في حاجة ما نعرفهاش. المهم هي الاتحاد وهي العروبة نتاعنا نفتخروا بها ونعطوا المثل الكبير نعطوا الاوروبيين. انا ماذا بيا نختارعوا ونديروا ومغربي يعاون تونسي وتونسي يعاون جزائري وجزائري يعاون هذوك le grand Maghreb. ماشي انا غادي نجي باش ننصحك ولا حاشا، la vérité، mais ماذا بيا هادو الصحفيين تاعنا وهادو ماذا بيا زعما كيقلوا. تقول لي question واحد اخر مسكين جديد في الغنى، تقول له هاد la question غادي يقول n'importe quoi، بصح دير له مشاكل. هو انت تخمي غير في روحك في الحصة تاعك باش تمشي، c'est vrai مليح، mais هو ما تخميش فيه. بالعكس، هو كفنان كيعطي الراي ديالو. Imaginez.